يسعدنا اليوم نعاود نتلاقاو في الدورة الثالثة لبرنامج المغرب أرض الثقافات بالمشاركة مع مؤسسة مدى هنا في دار الفنون ديال الدار البيضاء. هذه الدورة حول ألوان المغرب، لأن بلدنا غني بالألوان، والبرنامج ديالنا يتضمن ورشات للعائلات، واحد المسار ملون للأطفال، وكذلك لوحة جماعية اللي إن شاء الله دار الفنون غادي تعرضها. كذلك كاين معرض فضائي حول ألوان المغرب وفضاءات للعائلات كذلك اللي باش يدوزوا الوقت معنا ومع ولادهم. واللي تيميز هاد الدورة هو أن المغرب غني بالألوان. الهدف ديال هاد البرنامج هو ننميو في الأطفال حب الثقافة وغنى ألوان المغرب بمشاركة مع الآباء.